الحمد لله الحمد لله الذي أوضح للمؤمنين معالم الحق بما أضاء في قلوبهم من نور الفرقان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحنان والمنان، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله صاحب المعجزات والبرهان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حملة العلوم ومعارف القرآن. أما بعد، فيا معاشر الطالبين الطيبين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته والتمسك بالسنة واتباع في جميع مراحل الحياة. إخوتي الطلبة، إن الله تبارك وتعالى لم يأمر رسوله صلى الله عليه وسلم في أمر يطلبه ويدعو له إلا بطلب العلم وزيادته، حيث أمر الله تبارك وتعالى بذلك بقوله: قل رب زدني علما. فاعلموا أن هذا العلم نور في القلب المؤمن، لو ظهر هذا النور في قلب المعالي لحسنت أخلاقه. اللهم نور قلوبنا وأحسن خلوقنا. أيها الطلاب، فيا لكم من بشرى، أنتم في سبيل الله، أنتم من جنود الله وتلاميذ رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنتم من حزب الله وجنده، جعلنا الله وإياكم من أهله وخاصته، آمين يا رب العالمين. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. أخرجه الإمام الترمذي عن أنس رضي الله تعالى عنه. فيا أمة الإسلام والقرآن، أخاطبكم ونفسي أولا، فإن هذا العلم لا يحصل إلا بتقوى الله، فإن التقوى لازم في جميع شؤون الحياة، حيث قال الله تبارك وتعالى تحريضا على ذلك: واتقوا الله واتقوا الله ويعلمكم الله. واعلموا أن حقيقة التقوى امتثال الأوامر واجتناب النواهي، كما روي عن علي رضي الله تعالى عنه أنه قال: التقوى هي الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد للرحيل. نسأل الله التوفيق، فيكفي فضلها قول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. فيا أمة الرسول، إن نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم أعلن في الوداع مع أنه عربي، والقرآن عربي، واللغة أهل الجنة عربي، حيث قال: لا فضل لعربي على عجمي ولا لأحمر على أسود إلا بالتقوى. فأين نحن عباد الله؟ فأين نحن عباد الله مع أننا لمحتاجون إلى التقوى أشد من احتياجنا للماء والهواء؟ فيا عباد الله، أخاطبكم ونفسي أولا، عليكم بتقوى الله، عليكم بتقوى الله وحسن الخلق. فاتقوا الله في نفوسكم وفي كل مجالاتكم العامة والخاصة، لتكونوا من الفائزين برضاء الله ورضوانه وجل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. اللهم أعنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا زدنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء، آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي وربي من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا معاشر المسلمين، قال الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة وطلحة في الجنة والزبير في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة وسعيد بن زيد في الجنة وسعد بن أبي وقاص في الجنة وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي في مناقب الصحابة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في شأنهم: أصحابي كلهم عدل، أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. وقال الله عز وجل في شأنهم: رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون ألا إن حزب الله هم الغالبون. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر من نصر الدين واجعلنا منهم واخذل من خذل الدين ولا تجعلنا منهم. اللهم اغفر وافتح وانصر لأمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجمع هذه الأمة على الكتاب والسنة وسير السلف الصالحين يا ذا العز والقوة. اللهم اغفر لهذه الأمة أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اكشف الغمة وفرج الكرب عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا وللوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن وأحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. فيا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. आगे की सफर को पूरा कर खाली जगह को पूरा अल्लाह
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.